من 10 سنين وضع ريال مدريد في دوري ابطال اوروبا ما كانش زي وضعه حاليا، وده بسبب ان ريال مدريد لغايه سنه 2014 ما كانش عنده غير 9 بطولات بس لدوري ابطال اوروبا. وكان اخر بطوله قدر يحققها ريال مدريد لما فاز على باير ليفركوزن في نهائي دوري ابطال اوروبا 2002، ومن ساعتها وريال مدريد مش قادر يوصل تاني لنهائي دوري ابطال اوروبا. وفضل الفريق لغايه موسم 2009 2010 حلمهم بس ان هم يعدوا دور ال 16، مش هقول لك يوصلوا النهائي، ده حلمهم بس ان هم يقدروا يعدوا من دور ال 16 لدور الثمانية، لان الفريق في الفتره دي كلها كان اقصى حاجه عنده يوصل لدور ال 16 ويروح من البطوله، رغم ان الفريق في الوقت ده كان بيضم تقريبا احسن اللعيبه في العالم. السنين دي فيها الفتره بتاعت الجالاكتيكوس، فان انت يبقى عندك كل اللعيبه دي واخرك دور ال 16 ده كان فشل كبير جدا لريال مدريد. وفعلا بعد الفتره دي كلها بتتكون عقده عند ريال مدريد من دور ال 16 لدوري ابطال اوروبا، والعقده دي بتتنقل كمان للجماهير عشان فكره احنا مش هنقدر نعدي دور ال 16 لدوري الابطال، لغايه موسم 2010 2011 لما بيوصل جوزيه مورينيو ويدرب ريال مدريد. مورينيو بيلعب مع ريال مدريد 3 مواسم وكل اللي بيقدر يعمله ان هو يوصل بيهم لنص نهائي دوري ابطال اوروبا. اهو في تحسن، عدينا من دور ال 16 ووصلنا لنص النهائي، ولكن طموح الريال ومورينيو بيقف عند دور قبل النهائي، لان الريال في ال3 مواسم مع مورينيو كل موسم بيخرج من فريق شكل، مره من البارسا ومره من البايرن ومره من بروسيا دورتموند. واكيد طبعا بعد كل السنين دي جماهير ريال مدريد بتحس ان العاشره صعب جدا تحقيقها، كان في بعض منهم اصلا حاسس ان دي مستحيل تتحقق، ولكن بيجي موسم 2014 مع المدرب الايطالي كارلو انشيلوتي وكل الكلام ده بيتغير. ايه بقى اللي حصل، وخصوصا في ليله لشبونه التي تسمى بلاديسيما؟ ده اللي هنعرفه في حكايه النهارده، فمن غير رغي كتير يلا بينا على التفاصيل. مع بداية موسم 2013-2014 بتحصل شوية تغييرات جوه ريال مدريد، والتغييرات دي بالأخص بتكون على مستوى اللاعبين، زي رحيل كاكا عن الفريق ورحيل هيجوايين ورحيل مسعود أوزيل. وفي الوقت ده كل الناس كانت بتقول إن رحيل مسعود أوزيل عن الفريق غلطة كبيرة جدا ارتكبها بيريز، لأن أوزيل كان صانع الألعاب الأول في ريال مدريد الوقت ده، فإن أنت تقرر إن أنت تمشيه الناس كلها كانت شايفة إن دي غلطة كبيرة جدا لبيريز. ولكن كعادة بيريز بيجي ويعمل صفقة قوية جدا، والصفقة دي كانت التعاقد مع جاريث بيل من توتنهام ب 100 مليون يورو، علشان يبقى جاريث بيل في الوقت ده اغلى لاعب في كرة القدم، الصفقة اللي تخطت رقم صفقة كريستيانو رونالدو، رغم ان اللاعب ده كان خلاص على رادار مانشستر يونايتد مع ديفيد مويس، ولكن يوم ما هيجي لك عقد ريال مدريد هتنفض لمانشستر وتروح الريال. ما هو اكيد ما فيش حد هيسيب ريال مدريد ويروح يلعب في مانشستر يونايتد. وفي نفس الموسم ده بتتعمل صفقة تانية كده محدش خد باله منها، الريال بيتعاقد مع داني كارفاخال قادما من باير ليفركوزن. بيبدأ موسم ريال مدريد بماتشات الليجا، والصراحة في الاول بيكون ريال مدريد مقنع جدا، ولكن مع اول اختبار حقيقي ريال مدريد قدام اتلتيكو مدريد في لا ليجا بيخسر الريال 1-0. لا وعشان نزود الطينه بله، الخساره دي بتكون في ملعب سانتياغو برنابيو، ولكن في الحقيقه الماتش ده ما بيكونش فشل لريال مدريد ابدا، لان اتلتيكو مدريد في الموسم ده مع سيميوني كان في حته تانية خالص، واتلتيكو اصلا قدر يوصل لماتش ريال مدريد بالعلامه الكامله، لا خسر ولا تعادل. فانت جاي عشان تلعب متصدر الليجا، فلما تخسر منه دي مش حاجه تقلق. الاختبار اللي بعده ريال مدريد بيكون في الكلاسيكو قدام البارسا في الكامب نو، ولكن الريال برضه بيفشل في الاختبار قدام البارسا في الكامب نو وبيخسر 2-1. ومن بعدها الريال بيرجع يكمل في نسق تصاعدي وبيكسب كل ماتشاته في لا ليجا، لدرجه ان ريال مدريد بيتصدر الليجا. مش كده وبس، ده بيلاعب اتلتيكو مدريد في نصف نهائي كاس ملك اسبانيا ويقدر ان هو يكسبهم في مجموع الماتشين 5-0 ويتاهل للنهائي. ولكن في النص كده وعلى غير المتوقع بيلعب ريال مدريد قدام برشلونة في ماتش العودة في لا ليجا في البرنابيو. الماتش ده من احلى الماتشات اللي اتلعبت ما بين برشلونة وريال مدريد في لا ليجا، ده ماتش كده من ايام زمن الكلاسيكو الجميل. ولكن بيجي ريال مدريد مرة تاني ويفشل في الاختبار في سانتياغو برنابيو ويخسر 4-3 من البارسا، وبيجي يخسر الماتش اللي بعده من اشبيليه في لا ليجا 2-1، وده اللي بيخلي ريال مدريد ينزل من المركز الاول للمركز الثالث. ودي
تكون ضربه معنويه كبيره جدا لفريق ريال مدريد وخصوصا لكارلو انشيلوتي، لان السيناريو ده شبيه باللي حصل مع كارلو انشيلوتي في الميلان في موسم 2004 2005. لو عايزين تعرفوا اللي حصل مع كارلو انشيلوتي الموسم ده هسيب لكم حلقه الميلان في الاي اللي هتظهر هنا دلوقتي. ولكن الناحيه الثانيه طريق ريال مدريد في دوري الابطال بيكون طريق ممتاز، بيقدر ان هو يتصدر مجموعته وبيلعب شالكه في دور ال 16 ويكسبهم في مجموع الماتشين 9-2، وبيجي في دور الثمانيه يلعب قدام بروسيا دورتموند اللي كان بيدربها في الوقت ده يورجن كلوب. ولكن ريال مدريد بيقدر ان هو يكسبهم في الذهاب 3-0 وبيخسر منهم في الاياب 2-0. محظوظ ريال مدريد كان فرق جون واحد ويخرج من البطوله، ولكن الريال بيرد اعتباره قدام بروسيا دورتموند بعد ما خسر منهم في موسم 2013. وبتيجي بعدها قرعه دور الاربعه لدوري ابطال اوروبا 2014، وبيقع ريال مدريد في القرعه دي قدام الفريق البافاري بايرن ميونخ. بعد القرعه الكل كان بيتكلم في فكره ان جوارديولا مع البايرن هيلعب قدام ريال مدريد، وان جوارديولا حافظ ريال مدريد، وان ريال مدريد ده بيته، ده على اساس يعني ايام ما كان بيب بيدرب البارسا وبيكسب الريال بال6-2 وبال5-0. وكنت تحس ان الناس كلها كانت متاكده ان ريال مدريد هيخسر من البايرن سكور كبير قوي. ولكن قبل ماتشات دور الاربعه لدوري ابطال اوروبا بيجي اختبار صعب جدا لريال مدريد قدام البارسا في نهائي كاس ملك اسبانيا، ولكن المره دي بيقدر ريال مدريد ان هو ينجح في الاختبار ويفوز على البارسا 2-1 بالهدف الشهير بتاع جاريث بيل هرب. بعدها بيجي ماتش الذهاب ما بين ريال مدريد والبايرن في سانتياغو برنابيو، وبيلعب انشيلوتي على اكبر نقطه ضعف لجوارديولا وهي الدفاع والهجمات المرتده، وبيقدر ريال مدريد ان هو يكسب البايرن في سانتياغو برنابيو 1-0 بهدف لكريم بنزيما. ولكن رغم كل ده الناس كلها برضه فضلت متوقعه ان البايرن في العوده هيكسب بسكور كبير قوي، وان ريال مدريد مش هيقدر ان هو يجاري بايرن ميونخ في الاليانز ارينا وهيخرج من الدور ده. ولكن بيجي ماتش العوده ما بين ريال مدريد والبايرن في الاليانز ارينا، وبيقدر ريال مدريد انه يعمل مفاجاه كبيره جدا ويكسب البايرن في اليانز ارينا 4-0. ولكن الاهم من الاربع اهداف كلهم هم الهدفين بتوع سيرجيو راموس في البايرن. تقريبا كده راموس الموسم ده كان بيتدرب ازاي يجيب هدف برأسيه من كورنر، والحقيقه ان العالم كله كان متفاجئ ازاي الريال كسب البايرن 5-0، او علشان اكون دقيق في التعبير ازاي الريال كسب جوارديولا 5-0. ولكن الريال بيقدر ان هو يكسب ويوصل لنهائي دوري ابطال اوروبا لاول مره من 2002 علشان يعود حلم العاشره مره اخرى لجماهير الميرينج. النهائي المره دي بيكون مختلف لانه بين فريق عنده 9 بطولات دوري ابطال اوروبا والفريق التاني ما عندوش ولا بطوله، ده غير طبعا النهائي بيكون ديربي ما بين ريال مدريد واتلتيكو مدريد، والاول مره بيكون نهائي دوري ابطال اوروبا ما بين فريقين من نفس المدينه. والصراحه ان فريق اتلتيكو مدريد موسم 2013 2014 كان في حته تانية، قدر ان هو يفوز بالليجا على حساب برشلونه وريال مدريد، وما كسبهاش كده من باب الحظ، لا ده فعلا كان يستحق البطوله الموسم ده، وقدر ان هو يوصل لنهائي دوري ابطال اوروبا بعد ما كسب الميلان في دور ال16، وقدر ان هو يتخطى البارسا اللي فيها ميسي في دور الثمانيه وتشيلسي مورينيو في دور الاربعه. فكان العالم كله في الوقت ده بيشجع اتلتيكو مدريد ومتوقع فوز الاتلتي بنهائي دوري ابطال اوروبا. ورغم ان اتلتيكو مدريد كان ليه فلسفه معينه بيلعب بيها وهي الدفاع واللعب على المرتدات والتدخلات العنيفه، الا ان الانجاز اللي عمله اتلتيكو مدريد في الموسم ده خلى الناس كلها متوقعه ان هو ممكن يكسب دوري ابطال اوروبا. ولكن التفاؤل بيكون عالي جدا عند لعيبه ريال مدريد، فبنشوف كريستيانو رونالدو بيطلع في تصريح صحفي ويقول اللقب العاشر هو اللقب الذي يحلم به كل مشجع مدريدي، انتقلت لهذا النادي من اجل الفوز بهكذا القاب. وبعدها بيجي جاريث بيل ويطلع ويقول هذه هي الاسباب التي تاتي من اجلها الى ريال مدريد، ان تلعب في اكبر مباريات نهائيه في العالم وان تتطلع الى الفوز باكبر المباريات، اتطلع الى المباراه كاي شخص اخر. الناحيه الثانيه بقى سيميوني هو كمان كان متفائل جدا وطلع وقال المباراه ستكون قويه جدا وخط الوسط ستكون له اهميه بالغه. بيبدا الفريقين الماتش بالتشكيله المتوقعه، ولكن ريال مدريد كانت عنده مشكله كبيره جدا في التشكيله وهي غياب اللاعب تشابي الونزو للاستبعاد، وبيلعب مكانه كارتكاز اللاعب ساني خضيره. بيبدا الماتش مع الدقيقه 36 بيجي اللاعب جودين برأسيه ويجيب الهدف الاول لاتلتيكو مدريد، والهدف ده مش اول مره يجيبه جودين، ده الهدف ده جاب بيه اتلتيكو مدريد لقب الليجا قدام البارسا. ولو ركزنا شويه في الهدف اللي جابه جودين هنلاقي ان الهدف ده جه بسبب شخصين، الاول هو ايكر كاسياس اللي اصلا كارلو انشيلوتي كان راكنه على الدكه الموسم كله، والسبب الثاني هو سامي خضيره اللي لعب اصلا علشان تشابي الونزو موقوف. ومن بعدها الماتش بيفضل على حاله، الريال بيهاجم والاتلتيكو بيدافع بس. وفي لقاء مع لاعب
لاعب التنس الشهير رافائيل نادال طلع وقال حاجه مهمه قوي عن الماتش ده: انا في هذه اللحظه كنت ارى الهزيمه، ولكن في الرياضه لحظات مفاجئه تقلب الهزيمه الى فوز. وكان في راي تاني من اللاعب لوكاس فاسكيز لاعب الكاستايا وقتها، اللي بيطلع في مقابله بعد المباراه بيقول: كنا في قرطبه في فندق مع كاستايا للعب مباراه في اليوم التالي، وكنا نشاهد المباراه وكنا نعتقد اننا خسرنا، وفجاه كان الكورنر. وده فعلا اللي حصل، لان الناس كلها حرفيا قالت خلاص الريال خسر والاتليتيكو كسب. وجمهور الريال رغم ان هو كان لسه بيشجع في الملعب، ولكن عقدة العاشرة بتيجي قدامهم. ولكن بيفضل ريال مدريد يحاول لغايه الدقيقه 93 لما بيجي الكورنر بيلعبه مودريتش وبرأسيه من راموس بيجيب هدف التعادل لريال مدريد. قلت لكم انا من شويه راموس شكله كان بيتدرب على اللعبه دي مخصوص علشان يرجع الماتش لنقطه الصفر تاني ونلعب الاشواط الاضافيه. وفي اللحظه دي بتكون معنويات لعيبه ريال مدريد في السماء ومعنويات لعيبه اتلتيكو مدريد تحت الارض، لانهم كان خلاص فاضل لهم دقيقه واحده بس ويتوجوا بدوري ابطال لاول مره في تاريخ النادي. ولكن لحظهم بتيجي رأسيه راموس وتبوظ عليهم كل ده. وده اللي اكده بعد كده اللاعب اربيلوا لما طلع في تصريح صحفي وقال: عندما احرز راموس هدف التعادل احتفلنا لاننا عرفنا اننا سوف نصير الابطال. وفعلا في الاوقات الاضافيه بيجي اللاعب جاريث بيل ويجيب الهدف الثاني لريال مدريد بعد مهاره ولا اروع من دي ماريا. دي ماريا حرفيا في الجول ده لم كل لعيبه الاتليتي. وبيجي بعدها مارسيليو ويجيب الهدف الثالث بطريقه رائعه جدا. وقبل نهايه الماتش بيختمها كريستيانو رونالدو بالهدف الرابع من ضربه جزاء، علشان تكون عوده ريال مدريد من الاحلى في تاريخ نهائي دوري ابطال اوروبا، وتكون لا ديسما هي اللقب الاهم لريال مدريد ولمشجعي الفريق الميرينجي. يلا معلش بقى مشجعين البارسا اللي زي حالاتي لسه عايشين على امل الوصول للبطوله السادسه. ولكن طبعا الاهم من كل ده ان انت تنزل تعمل لايك وسبسكرايب وفولو، وتكتبوا لي تحت في الكومنتات عاوزين الحكايه اللي جايه تكون عن مين. يلا اشوفكم في حكايه جديده، سلام.